اظن ان البشريه لم تعد بحاجه للقلقاس. انت كويس يا ابني؟ ماله ده؟ اتهبل. لا مش لدرجه الهبل، هو اتجنن بس. يمكنك ان تخيط البنطلون لكن لا يمكنك تحسين المجموع. انت طبيعي يا ابني؟ انا مش عارف ليه ما بقاش حد فاهمني فيكم. انت كويس يا ابني؟ احيانا بتكوي التيشيرت بس بعد ما بتكوي التيشيرت بتكتشف ان التيشيرت اصلا كان مكوي. وده ايه علاقته بقعدتنا دي؟ ده بالظبط لما تدي حنيه لشخص هو ما كانش عايزها من الاول. لا ده باين عليه اتجنن فعلا. انت ممكن تفصل فستان صح بس هتجيب منين العروسه اللي هتلبسه؟ جروب ابو نواف للتعارف الجاد الاتنين ب5. احنا لازم نكشف عليه. ابقى مجنون لو اشتغلت بالمكنه في قميص ابيض بخيط احمر. لا في دي عندك حق. حط في دماغك وانت بترسم القطعه ما تخليش حد يساعدك عشان بعد كده تقول انا خلصتها لوحدي ومحدش ساعدني. طب ما يساعدوك عادي. لما تيجي تطبع الحته لازم ما تغيرش لونها ولا تبقعها ده ليه برضه؟ عشان ما ينفعش تغير شخص وتخليه على كيفك. طبعا. الخيط لو اتقطع هينقطع الود والحب، ولو البقره خلصت انتهت الحياه. لا هنجيب بكره غيرها عادي. عجبت لكم ايها المصريون تغلون اللحم في الماء لتتخلصوا من الجراثيم وتقوموا بشرب هذا الماء مره اخرى وبتقولوا عليه شرب. ولا من الاخر كده انت ايه اللي شايب لك دماغك؟ مفيش يا عم، معجب ببنت شغاله في مصنع ملابس ومش عارف افتح معاها الكلام ازاي.